عمي زيوني زيوني، وعدناك وجينا. ها انزل بعد، انزل من هاي السكرابه. اجاك اخوك ابو تراب من بغداد، جاي داق له 600 كيلو. يا اهل العراق، ارفع ارفع عقالكم، هذا عقالكم، ارفع عقالكم، رفعت راسني والله. اهل العراق رفعت راس، تقريبا فوق 100 واحد قال تبناه، بس ابو تراب قال طالع لك هسه. اجى من بغداد 600 كيلو، 600 كيلو. زيون كان عايش بالسياره هاي 3 سنوات، عايش بالسياره. شوفوا زيوني شنو راح يركب من السياره. امشوا يا زيوني، امش. وجه فيك عقال الطول. عمي هذا عقال لكم، عمي هذا عقال لكم، عمي ترفعون الراس اهل العراق، عمي اهل العراق والله رفعت راس. شوف ابو تراب، ابو تراب 600 كيلو ما نايم. ما نايم اليوم، نام مرتين. ما نايم من البارحه، نايم بالسياره مرتين. راد والله يعني يصير بي علي شيء. اخوي ارفع راسي، اخوي ارفع راسي. كل المحافظات رادتك، بس بعد انت صارت خسرتك كم. لا بالعكس، خصوصا اخوي بهدان شغله وعمله واهله ومريض وفيه خطر وعلى مودي. لا بالعكس. العزيز عزك الله، رحم الله والديك. تعال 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 تعال. منين نزلناه؟ شفتوا منين نزلناه؟ من سيارة سكراب. ها؟ إيه. تعال خوي، اخر موديل. تعال اركب، ارتاح اركب. يستاهل يستاهل. يلا اركب 23، يلا. اهل بغداد. شوف اهل العراق عمي. بيت وسكن. خاب تقولون من سكراب الى بيت سكن، حتى زواجي زوجه وسياره اخر موديل جاي. جزاك الله خير، مشكور، مشكورين. رفعت راس والله، والله رفعت راس. كفو منكم، كفو منكم، كفو عقال راسي انتم. انا اشكر اخواني الغاليين وكل صحباني اللي وقفوا لي وجماعه المحافظات اللي وقفوا لي واللي تبرعوا لي بكل شيء، بس هو لازم انا اختار واحد اللي اروح عنده. وهاي المساعدات اللي كلها قدمتوها لي، اللي انا بعد مساعده واحده ملتني من ابو تراب عزيزي، هاي المساعدات كلها للفقره لنفسي. ترى انا انذليت وتاذيت، ولا تعافون غير اذا تشوفونا بهالحال. والشكر يعود. المهم نسيت اسمي، مو ابو ناصر؟ ابو ناصر، بيت ابو شعر جميعهم. يا الله. حبيبي الله. باول ليله ناشدت، بس رحت قعدت يم واحد منهم، اجوني كلهم عافوا بيوتهم وشغلهم باول ليله، ليله ما فوتوا، بس قلت لهم انا. الله يوفقكم ان شاء الله. حاضر حاضر. حاضرين. اركب اركب. اركب يا اخوي اركب، الله يوفقك ان شاء الله. يلا سعد، الله وياكم، الله وياكم، الله وياكم. بالسلامة ان شاء الله، بالسلامة زيوني، الله يوفقك. يستاهل. الله يستاهل، يستاهل كل الخير ان شاء الله. ان شاء الله يجينا بعد هو وعياله. يجينا بالاحسن. اي والله ان شاء الله. يلا مع السلامة كلكم، قولوا له. يلا في الله. الله وياك، الله وياك. كذا.